السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة ماريا كرياتيف. اليوم حبيباتي راح نعمل معاكم ورقة بالكروشي نوع جديد. المرة اللي فاتت درت لكم وردة بالكروشي الخاصة بليزابليك تاع القندورة. اليوم راح ندير لكم الورقة تاع الكروشي. نبداو على بركة الله. ندير عقدة بداية وندير سلسلة من 7 حلقات. نخدم عمود ب3 لفات، الأولى الثانية الثالثة. نحط السنارة تاع الكروشي في الحلقة الأولى من السلسلة ونسحب الخيط، نثبت الحلقتين الأولين مع بعض، الثانيين مع بعض، الثالثين مع بعض، والأخيرين مع بعض. هاي النتيجة. نعمل 3 حلقات في الهواء، 1 2 3. الآن نعمل 3 لفات على الكروشي، هذه الثالثة. نجي للسلسلة الأولى اللي درتها، نحط الكروشي في الحلقة الثالثة، نسحب الخيط، نثبت الحلقتين الأولين مع بعض، الثانيين مع بعض، الثالثين مع بعض، ونثبت الحلقتين الآخرتين مع بعض. هنا عندي 2. نكمل بنفس الطريقة، ندير 5 عيون كيما راكم تشوفوا، 1 2 3 4. هذه ال5. نزيد ندير 3 لفات، نحط الكروشي تاعي في الحلقة الثالثة حوالي المنتصف، ونسحب الخيط. من بعد ندير الحلقتين الاولين نثبتهم مع بعض، الثانيين مع بعض، الحلقتين الثالثين مع بعض، وبعد نثبت الكل مع بعض. عندي 5 حلقات. نعمل 4 حلقات في الهواء، هذه الرابعة، ونثبتهم في المكان هذا في البداية تاع العمود الأول. نثبتهم بعمود بلفة، عمود بلفة. نزيد نعمل 3 حلقات في الهواء، هذه 3 حلقات في الهواء، وندير عمود آخر بلفة. نكمل للأخير. راني في الحلقة الخامسة، ندير 3 حلقات في الهواء ونثبت في المكان هذا عمود بعمود بلفة. راح نتحصل في البداية على الشكل هذا، ورقة طولية فيها 5 عيون. الآن نشوف المرحلة الأخرى باللون المغاير. راح ندخل فيها اللون الأصفر بالطريقة هذه. راني في المكان هذا في البداية تاع الورقة، هنا الرأس الورقة، راني في البداية. راح ندخل اللون الأصفر. نبدأ نعمل الآن غرز حشو. ندخل السنارة تاعي في الحلقات ونبدأ نخدم غرز حشو عادية. في كل حلقة ندير غرزة حشو بالطريقة هذه. نكمل العمود الأول. وصلت العمود الأول، نزيد فوق منه غرزتين حشو. هاي ليكم. الآن نعمل سلسلة من 5 حلقات،
2 3 4 5 حلقات. نجي للعمود الأول ونثبت فيه السلسلة تاعي. هاو العمود الأول نثبتها عادي بغرزة حشو. الآن راح نعمر السلسلة تاعي، ندير أعمدة بلفة، يعني راح ندير صدفة. هذا العمود الأول بلفة، الأول، الثاني عمود بلفة، الثالث عمود بلفة، الرابع، الخامس، السادس راح ندير نصف عمود يعني بدون لفة. راح نثبت الصدفة تاعي في العمود الثاني، راح نثبتها بمنزلقة بالطريقة هذه. هاي النتيجة الأولى. زيد نكمل، ندير غرزتين حشو، الغرزة الأولى، الثانية، وندير 5 حلقات في الهواء، 4 5. نجي للعمود الثاني، هذا الأول، الثاني، ونثبت السلسلة تاع ال5 حلقات، وندير في السلسلة كيما درت في الأولى، نديرو صدفة ب5 أعمدة بلفة. هذا الأول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس عمود نصف عمود، ونثبتها في العمود اللي بعده بمنزلقة، ونكمل إلى آخر الأعمدة. أراني في الصدفة الأخيرة بالنسبة للجهة هذه راح نثبتها بمنزلقة في الرأس تاع الريشة كما راكم تشوفوا. عندي 4 صدفات، 1 2 3 4، ويجيو كامل لبرا كما راكم تشوفوها. درك راح نديرو الجهة الأخرى، نكمل نعمل غرزة حشو عادية في الرأس، بالطريقة هذه، غرزة حشو عادية، وندير سلسلة. درت حوالي 3 غرزات حشو. ندير الآن نعمل سلسلة من 5 حلقات، 3 4 5، ونجي للمكان هذا يعني للعمود الأول، ونثبت السلسلة تاعي بغرزة حشو، بالطريقة هذه، ونعمر السلسلة بالأعمدة، يعني ندير صدفة كما قلت لكم 5 أعمدة بلفة. هذه الأولى، الثانية، الثالثة، الرابعة، الخامسة، السادسة نصف عمود، والسابعة التثبيت بمنزلقة، قبل العمود بغرزة. هاي ليكم. الآن أنا في الراس تاع الورقة
نكمل غرز الحشو بطريقة عادية. نقلب الصدفة وندير الغرز تاع الحشو تاعي بطريقة عادية. هذه الغرزة الأولى والثانية الثالثة الرابعة. كي وصلت للعمود هذا وين الصدفة الأولى مثبتة، نديرو سلسلة من 5 أعمدة، 2 3 4 5. نروحو للعمود اللي وراه نثبت السلسلة تاعي التثبيت بغرزة حشو. نقلب الشغل تاعي، ندير اللفة، راح ندير صدفة بأعمدة بلفة كيما الأولى، 1 2 3 4 5. السادس نصف عمود، والتثبيت يكون بمنزلقة في العمود اللي قبله في المكان هذا. راح نتحصل الثانية. كملت الصدفة تاعي بنفس الطريقة، ونكمل بغرز حشو على طول السلسلة هذه الى غاية المكان اللي بديت منه باللون الأصفر. وصلت للمكان اللي بديت منه، ندير بمنزلقة في الأخير. إذا حبيتوا حجم أقل تقدروا تستعملوا البرسم الخيط اللي يكون أدق من هذا كوتون، ديروا بالبرسم يجيكم حجم أقل ويجي بنفس الحساب. هذه الورقة اللي تحصلت عليها بلونين. ان شاء الله يكون الشغل تاع اليوم عجبكم وتكونوا استفدتوا من الفيديو تاع اليوم. زيد نخلي لكم اشغال اخرى بالكروشي وطرق للعمل وردات وورقات بالكروشي ان شاء الله تعجبكم وتستفادوا منها. انتظروني في جزء اخر نتم به لي زابليك تاع القندوره ان شاء الله. ما تنساوش حبيباتي دعمي باللجام. اذا حبيتوا المزيد من الاشغال بالنسبه لمشاهده الجدد ما تنساوش المتابعه. انتظروني في فيديو جديد. الى حين ذلك اترككم في رعايه الله وحفظه. سلام حبيباتي.